إسلام ريزو كوميرشالز. مش دي ولا دي ومش دي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ها؟ طماطم؟ حاسب يا عم، مش تخلي بالك؟ الطماطم اهي، بس دي مشيت. بس انا عندي فكرة. كده كل حاجة جاهزة. ايوه ايوه، يلا يا حلو، هو ده. انا عبقري. الله، جزرة، أنا جعان. ايه؟ مين ده؟ مين ده؟ استنى عندك، خد انا هوريك. باي يا عبيط. اي يلا من هنا. ها؟ ايه ده؟ عربية تانية اهي. اوه، انا عبقري. ايه ده؟ مين ده كمان؟ امشوا من هنا. خلاص خلاص خلاص. اي انا والشفا خلاص. اي اوبا. ها؟ الله، ايه ده؟ يا نهار اسود. اخيرا، يا سلام. تعالوا يا حبايبي، خضار كتير. ايه الحلاوة دي؟ وطماطم. استنى، ايه ده؟ هو في ايه بقى؟ استنى هنا، بقول لك استنى. على هنا في الطماطم بتاعك. امشي امشي، جايلكوا يا حبايبي. كفايه بقى، كفايه بقى، كفايه كفايه بقى. انا زهقت وهكسر المزرعه دي. اهو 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 اهو. عليكم كفايه. ايه ده؟ يا نهار اسود. يا نهار اسود.